عليكم، مرحبا بكم معايا في القناة ديالي تنظيم البيت بافكار بسيطه. في الفيديو ديال اليوم غادي نوريكم كيفاش كنظم laundry room او البيت ديال الصابون، وكيفاش كنستغل المساحة ديالو، وكيفاش كنظم حتى les produits ديال التنظيف. هذاك هو الباب ديال laundry عندي في الكوزينه. دابا غادي نوريكم من الداخل. هو هذا. غنوريكم كل حاجة بوحدها. هنا فوق الماكينة ديال الصابون دايرة هاد ال bonbonnière، مستعملها كنحط فيها التيد. عجبتني لحقاش كتعطي منظر زوين، وفي نفس الوقت كتعرفي شحال ديال التيد يعني كيبقى عندك، يعني كلشي باين. ومن طبيعة الحال مع هاد ال label اللي انا كيعجبوني ملصقاه هنايا. وهنا دايرة هاد ال basket ديال الصابون وفيها جوج، يعني كيتحطي البيضين بوحدهم والملونين بوحدهم باش ما كيتخلطوش ديك الحوايج. وباش كتعجبني ما كتشدش بزاف ديال المساحه، يعني انا حاطاها بحال هكذا، هي كتقدر توقف، ولكن حيت انايا ما جاتنيش بالضبط مع الماكينة شوية عريضه، حطيتها غير بهذه الطريقه، ولكن مزيانه، كيبقى ما كطيح ما والو، كيبقاو الحوايج يعني كنحطهم ما كتزلق لتحت ما حتى شي حاجه. دابا غندوزو les produits. هنا كي كتشوفوا دايرة هاد البانيوات ديال البلاستيك، شاريه كلشي دايرهم كلهم لون واحد. هذا دايرة فيه les produits ديال الكوزينة هما هادو، يعني كلشي داكشي ديال الكوزينه، التيد باش كنمسح stainless steel، باش كندير الفران، يعني كاع باش كنمسح ال countertop. وهذا دايرة في نفس الوقت هادي ديال الكيك اللي كنطيبوا فيها الكيك، ودايره فيهم انا هاد جيكسات وفارقه بهم حتى هما. يعني اللي كنبغي نقول هو اننا دائما نستغلوا المساحة ديال شي حاجة غارقه، ديما نحطوا هكذا. الا كانت شي حاجة صغيرة des baskets نفرقوا بهم احسن، كتكون الحاجة منظمة اكثر. وهنايا فين دايرة هاد les gants ديالي ديال الكوزينه، معلقاهم بهذا باش كيبقاو ثابتين في بلاصتهم. وهذا الماسك اللي كندير اللي كنبغي نمسح الفران، كندير هاد الماسك حيت ال produit شوية مجهد، وكنديرهم في هاد les plastiques هادو ديال الزيبات، مزيانين كيتسدوا مزيان، وفي نفس الوقت الحاجة كتكون مسدود عليها مزيان، ما يعني ما كتدخل ليها لا غبرة لا حتى شي حاجة. صافي، هادشي اللي كاين في هذا ديال الكوزينه. وعاد كاين هذا فين كنحط الزيوفه ديال الكوزينة اللي كنمسح بهم، دايرهم هنايا. ودايره هاد اللعيبة هادي كتعلق هكا، دايرة فيها هاد الشيتات ديال السنان اللي كنستعملهم كنغسل بهم القنات داكشي ديال الكوزينه، جمعهم هنايا. يعني كتمشي الحاجة كتلقايها يعني باينه، ماشي بحال اللي تبقاي تقلبي عليها شحال. هذا كاين ال cleaning، هادشي غير ديال ال cleaning اللي كان يعني في الحمام، هادي شوية ثقيلة، يعني ديال الحمام، ديال الغبرة، ديال الزجاج، ديال كلشي les produits ديالهم هنايا. هذه حتى هي دايرة كي كتشوفوا في هاد البلاستيكه ديال الحمام اللي كندير بها الحمام. وهذا الشيء اللي كنستعمل في الزجاج وداك الشيء حطاهم هنايا. وكتشوفوا انني حاطه هنايا واحد الشبكة هنا بيضاء فين حاطه les produits، عاد حاطه هاد الشيتات وهاد الشيء حاطاهم في الجنب باش ما يتخلطوش مع بعضياتهم. وحتى ملي كنبغي دابا نهز الحاجه، بغيت مثلا بغيت نمشي نمسح الغبرة اولا نغسل الحمام ولا شي حاجه، كنهز معايا هذاك البانيو كله في مرة واحدة، وكنلقاه قريب ليا بلا ما نبقى نمشي ونجي كل مرة نقلب على الحاجه. يعني هكذا باش مزيان نجمعوا كل حاجة في بلاصة واحده. وكما كتشوفوا هذوك ال labels اللي تما مستعملاهم، واللي بغيتو نوريكم هاد ال label maker اللي مستعملة هو هذا اللي مستعملة في هذوك اللي كتشوفوا، هذا هو اللي مستعملة من la marque Brother، مزيان حتى هو. هاد الجهة هادشي اللي كاين. دابا ندوزو للجهة الاخرى هي هادي. هنايا كاين هنايا هادو القراعي، شكيني شي قراعي ما كنرميهمش، كنخليهم لحقاش كنصاوب شي مرات les produits ديال التنظيف كنصاوبهم في الدار، كندير des produits naturels، وهاد القراعي اللي كنشري كنخليهم وكنعاود نعمرهم، كندير غير label عليهم وكنعاود كنعرف كل حاجة اشنا هي وكنعاود نستعملهم. يعني كنحط اي قرعه خاوية تنحطها تما. فهنايا كندير جافيل، التيد ديال الماكينة ديال المواعن والتيد ديال الصابون نفسه. يعني ملي كاين كنشري التيد كنحطو تما وكنعمرو في هاد ال bonbonnière اللي وريتكم، ويا حتى هو كنحطو تما. وهنايا هادو الزيوفه غير ديال الغبرة وديال الزجاج، باقيين عندي شي زيوفه اخرين غير حيت مصبنين. كاينين زيوفه extra، لا بالنسبة لهذا ديال الغبرة ولا بالنسبة ديال الكوزينه. وهنا كما قلت لكم في الاول قبل، قلت لكم عندي يعني مستغله في حوايج اخرين، هو هذا ان هاد بحال بلاكار انا كنت حاطه هنا في الاول dryer، دابا حطيته في الكراج حيت استعملت هذه، حطيتها هنايا، جمعت لي هاد يعني شي حوايج كبار اللي ما كنلقاش صعوبة فين نحطهم، جمعتهم كلهم هنايا، حيت بحكم ان laundry عندي في الكوزينة يعني قراب ليا باش نبغي نهز شي حاجة سهل عندي. ودايره هنايا هاد الشبيكه كي كتشوفوا، دايرة فيها داكشي ديال ولدي، يعني ديال الرياقه ديالو، الزويفات ديالو، يعني شي حاجة حاطه قريبه ليا هنايا بلا ما نبقى كل مرة نمشي للبيتو نجيبهم. هذه الشبكة كندير فيها الخبز، وهادشي كي كتشوفوا قدامكم، ودايره même ال microwave تا هو دايرة هنايا. وفي هاد المجوره نوريكم دغيا شنو كاين هنا. هادو les nappes اللي كنستعمل ديال كل نهار، ودايره هذه ثاني ديال الكيك حاطاها هنا، دايرة فيها شي طابليات ديال الكوزينة حاطاهم تما. هنايا دايرة الزيوفه ديال الكوزينه، هادو الزيوفه ديال كنمسح بهم المواعن، هادو كنحطهم شي مرات حتى هما فوق، يعني فوق la table صغار. وهادو الزيوفه كنغطي بهم الخبز، حيت انا كيعجبني نصاوب الخبز في الدار، هادو خاصين غير بالخبز، كنغطي بهم الخبز. وكي كتشوفوا انني دايرة شبيكات هنايا باش كل حاجة تكون بوحدها. يعني دائما اللي عندنا مجوره او اي حاجة ديما نستافدوا من المساحة ديالو، ما نجيوش نحطوا الحاجة غير هكذاك صافي. وهنا دايرة هادشي ديال الفران، ديال الطابله، ديال salle à manger، وهنايا des serviettes وشي كتوبة ديال الفران وداكشي صافي، هادشي اللي كاين. وهادي هنايا هادي ديال التقديه، هاد ال bags ديال اللي كنديهم معايا للسوبر ماركت، يعني كنهزهم وكيجيوني ساهلين، كنلقاهم معلقاهم في هادي بحال هكا معلقاهم هنايا. دابا غادي نوريكم هادو فين كنعلق الباله والشطابه ويعني الجفاف. هادو زوينين حتى هما، كيخليو لك انك ما كتحطيش كلشي في الارض، كل حاجة كتعلقيها بوحدها وهي كتلصقيهم، ما كدكي ما والو، ما كيخسروا لك لا حيط لا حتى شي حاجه. وانا بحكم كنسكن في نيوزيلاند كنشريهم من 2 dollar shop، يعني غالبا في المحلات اللي كيكونوا موجودين فيهم بحال هادشي، بحال هادشي ديال الشينوا، يعني غالبا تلقاوهم تما الا عجبوكم. بالنسبة لهادي دايرة هنايا كنحط فيها الخضرة ديالي ملي كنشري بحال هكا الخنشه كبيرة وداكشي، كندير بطاطا وبصله وغير ذلك كنحطها هنايا. يعني هذا هو laundry room ديالي. كنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم ونكون عطيتكم بعض الافكار اللي يساعدكم حتى نتوما في laundry room ديالكم، ونتمنى توريوني حتى نتوما كيفاش كتنظموا laundry room. وما تنساوش ديروا لي like للصفحه ديالي وتخليو les commentaires ديالكم، كيعجبني نشوف les commentaires ديالكم، ولا عندكم شي اسئلة ولا شي حاجة انا رهن الاشاره.